السلام عليكم جميعا. بالفيديو السابق عملنا define للسكشنز على اساس يعني قياسات تقديرية. مثل ما قلنا عملية الديفاين للسكشنز او تحديد قياسات السكشن بتعتمد فينا نقول على 3 مراحل. اول مرحلة اللي طبقناها بالفيديو السابق مرحلة تقديرية، بنحط بشكل تقديري قياسات السكشنز. تاني مرحلة بتيجي بعد الستدي او الاناليسز يعني seismic analysis والwind analysis. ممكن حسب الديسبيسمنت او الدريفت بال هالاناليسز ممكن يتغير عنا، ممكن نكبر او نصغر قياس السكشن. بعدين اخر مرحلة بعد الديزاين على اساس اللود كومبينيشنز، يعني بعد عملية الديزاين للسكشن ممكن نحتاج أكبر، ممكن نلاقي إنه بكفي أو نحتاج أصغر. بهالفيديو رح نعمل prepare لل DXF فايل ونعمل له import بال ETABS. أول step بدنا نعملها بدنا نجيب ال architectural plan، ننظفهم من كل الأمور اللي ما بنحتاجها بال structural design، نمحي كل الفرنتشر، ما نخلي يعني بتصير واضحة البلان. نمحي البواب، نترك بس الاوبننجز مشان ما نحط شي كولوم او شير وول، نترك الوولز مشان نحط الشير وول والكولومز بشكل ما يكون مزعج للغرفة. اذا اضطرينا مثلا نحط يعني اذا اضطرينا نسكر شي باب او شباك، بنراجع مع المهندس المعماري وبنعدل على التصميم. اذا كان عنا اكتر من بلان، يعني عنا اختلاف بين طابق والتاني، بدنا ننظفهم كلهم ونعرف نقطة معينة تكون هي النقطة اللي ثابتة بكل طوابق. هلا بهالبروجكت ما عندي الا هالبلان واحدة على كل فلورز. نعرف وين البليكين، نعرف الستيركيس، ننظفهم نمحي الدايمنشنز كلهم. نعرف الستيركيس بفضل انا احط بالكورنرز للستيركيس ان كان كولوم او شير وول. ستيب رقم 2 رح تكون تجهيز اللايرز الخاصين بكل سكشن رح نرسمه بالايتابز. مهم جدا ما نرسم باللاير 0 لانه ما رح تبين بالايتابز لما نعمل امبورت. اول لاير ممكن تكون لاير السلابز، رح ارسم سلاب على قد الفلور كامل. مهم جدا نرسم يكون نوع الخط بولي لاين، نتأكد من تسكير الكورنر، ما يضل عنا شي فراغ عشان ما يعمل مشاكل بالايتابز. راح ارسم السلاب على قد الفلور كامل، من ضمنهم البلاكين والستيركيس. مثلا اذا عنا ستور بهالمنطقة يكون وزنه زايد راح احكي بهالموضوع بالنسبة للبلاكين ستيركيس، واذا عنا ستور راح احكي بهالموضوع باخر الشرح. تاني لاير راح نحتاجها اللاير خاصة بالشير وولز. العنصر الرئيسي لو مقاومة اللاترال لودز ان كان سيزميك او ويند لودز راح يكون الشير وولز. قد ما فين راح طلع الكولومز من موضوع مقاومة اللاترال لودز. فراح نحتاج اللاير خاصة بالشير وولز مسماها اي تابز شير او كونكريت وولز. مهم جدا نرسمه قد ما فينا بطريقة تكون سيمتريك، ومينيموم 2 شير وولز بالاتجاه. شير وولز بالايتابز الافضل نرسمهم بولي لاين بالثكنس المحتاجينه. مثل ما قلنا راح نبدا ب 25 سنتي، وبعد الديزاين بعد الاناليسز والديزاين ممكن نكبر القياس. يعني هون نرسم بولي لاين نتاكد من تسكير الكورنر اللي بدينا عنده. نرسم بولي لاينز بثكنس 25 بالطول اللي محتاجينه. بنوزع بالطريقة مثل ما قلنا، نوزع بطريقة تكون قد ما فينا سيمتريك، ومنكتر شير وولز لحتى نحقق الدريفت والديسبليسمنتس، ويكون عنا نسبة الحديد ما تطلع كتير كبيرة بالشير وول. راح نحكي بها الموضوع. تالت لاير راح نحتاجها تكون لاير خاصة بالكولونز. مثل ما شايفين مجهزهم انا اي تابز سلابز اعطيها لون معين، اي تابز كونكريت وولز اعطيهم لون معين، واي تابز كولومز راح نختار اي تابز كولومز. مهم للكولوم لرسم الكولوم يكون عن طريق يا ريكتانجل يا سيركل، اذا كان عنا عواميد دورة او ريكتانجل. بنختار دايمنشنز، نحن عنا عم نرسم بالمتر، لازم نعرف انه باي يونت عم نرسم. لما نعمل امبورت بالايتابز نختار اليونت المناسبة. نحن عنا 0.6 مثل ما عرفنا بفيديو 60 ب 25، يعني 0.6 ب 0.25.
اوكي، نعمل كوبي ونوزع بطريقة تكون كمان سيمتريك، وبطريقة ما تزعج الغرف وما تزعج الابواب والشبابيك. ممكن نحن جهزنا اللايرز محتاجينهم. بالنسبة للبيمز راح يكون عنا بس بيم بهالمنطقة، بيم واحد، فراح ارسمها بشكل مباشر بالايتابس. يعني مثل ما شايفين رسم السلاب باللاير خاصة بالايتابز سلابز. نوع السلاب اذا بنعمل رايت كليك بروبرتيز بنشوف بولي لاين، نتأكد انه السلاب كلها لما نعمل سيلكت تنعمل سيلكت للسلاب كاملة ومسكرين كل الكورنرز. عمل اوفست بحدود ال15 سنتي مشان الستاندرد هوك، مشان ال دي هوك من وجه السبورت. راح نحكي بهالموضوع بالتفاصيل لما نعمل ديتيلينج للبيمز. راح نشوف ال دي هوك لان يعني نحن هلا بشكل تقريبي عامل اوفست بداية بال15 سنتي، بعدين اذا احتاجنا اكتر او يمكن نحتاج اقل لانه بتعتمد ال دي هوك على الدايمتر للبار. التاني سكشن رسمناه الشير وولز، اي تابز كونكريت وولز. كمان اذا بنشوف رايت كليك بروبرتيز بنشوف بولي لاين، نتأكد مسكرين الكورنرز بالثيكنس اللي حكينا عنه 25 سنتي، ويكون قد ما فينا سيمتريك. هون في مشاكل بالشباك راح نراجع مهندس المعماري، بس اجمالا هالرسم. اخر سكشن رسمناه باللاير اي تابس كولومز. اذا بنختار كولوم رايت كليك بروبرتيز، كمان بول لاين بس مهم نرسمه عن طريق ريكتانجل او سيركل اذا كان العمود دائري. بالقياسات اللي بدينا فيها بالاي تابس 25 ب60. اذا كان عنا عمود اكبر شوي مثلا 25 ب70 فينا ما نعرفه بالايتابز. اذا كنا رسمينه بالدي اكس اف فايل راح يعرفوا الايتابز بشكل تلقائي. بنرجع نحن نفوت منعدل على تعريف الايتابز. حتى هون مثلا ممكن الايتابز يعرف سكشنز خصوصي للمرسومين بالطول لهدول الكولومز. راح يعرف سكشن من عنده. نحن رح نرجع نمحي ونعرف السكشن اللي عنا اللي نحن عرفناه، او فينا بس نعدل على السكشن اللي رح يعرفه الايتابز. بالنسبة للبليكين والستيركيس واذا عنا ستور، بالنسبة للبليكين بالكود البلكون بيحتاج لود، يعني نعمل لايف لود اكتر من الموجود على الفلور العادي. فمثلا اذا كان عنا ممكن يكون الكود طالب 5 كيلو نيوتن بمنطقة البليكين، وعنا 3 او 2 كيلو نيوتن بمنطقة المنطقة العادية. فنحن رح نحتاج ممكن عنا اكتر من طريقة حتى نرسم نجهز ملف دي اكس اف. فينا نحن نرسم السلاب بدون البليكين، نرسم سلاب بولي لاين نتأكد مسكر الكورنر بدون البليكين، نعمل اساين ل 2 كيلو نيوتن. نرجع نرسم نحن البليكين بس نتأكد ما يكون في فراغ. نرسم البليكين، نعمل سلاب يعني بولي لاين لكل بالكون، ونعمل اساين لل5 كيلو نيوتن. في عنا حل يعني تقريبا فينا نقول اسهل شوي بس ممكن يطلع شوية ايرورز. يكون نرسم السلاب على كامل الفلور، نرجع بالايتابز نرسم نان، او هون نجهز لاير خاصة اسمها نان نسميها نان، تكون نرسمها على قد البليكين. وهون نعمل اساين ل 2 كيلو نيوتن، واذا هون مطلوب 5 نعمل هون 3 كيلو نيوتن ويصير مجموعا 5. نفس العملية للستور ممكن نعمل نرسم سلاب نسميها تكون خواصها نان ما يكون لها وزن، ونعمل اساين لفرق اللود. اما بالنسبة للستيركيسز في اكتر من طريقة. مثل ما قلنا في طريقة بعض المهندسين بيتبعوها بيرسموا الستيركيس كانكلايند سلاب
وبيطبقوا اللودز اللي عليها. يعني فينا نقول طريقة شوي معقدة وصعبة وبدها دقة. في طريقة تانية مثل ما عملت بالدورة الماضية، دورة ايتابز 2016، رسمت السلاب بدون الستيركيس، يعني تركتها فراغ. بعدين رسمت البيم هون، عملت حسبنا الرياكشنز بالساب، حطيت الرياكشنز على هالبيم هون حسب طريقة السبورت للستيرز. حطيت الرياكشنز على البيمز هون. يعني هيك فات وزن واللودز على وزن واللودز الخاصين بالستيرز فاتوا بالموديل. فكان حساب البيس شير فينا نقول دقيق، والديزاين للشير وولز والكولومز مقبول دقيق. بعدين بنعمل ديزاين للستيرز بمثلا ساب 2000. بهالدورة راح ارسم السلاب بشكل مسكر كامل مثل ما قلنا. ممكن ارسم هون نن، احط اللودز هيك بيدخل احط الفرق اللودز مثلا هون 2 لللايف هون 3، وكمان فرق الديد لودز. هيك بيدخل الأحمال المضبوطة والدقيقة للدرج، أو قد ما فينا تكون دقيقة للدرج على البيس شير وعلى حسابات الديزاين للشير وولز والرافت والكولومز. وبعدين لما بنعمل ديزاين للسلاب نترك هون اوبننج، نعمل ديزاين للبيم على اساس الرياكشنز اللي حاسبينهم. ممكن نحسبهم الرياكشنز بالساب، وبعدين نعمل ديزاين على السيف او على الايتابز للسلابز والبيمز بطريقة تكون هون في اوبننج، مشان هون بنهاية البيم تكون بند قد ما فينا. بيكون هيدا الحل الثالث للستيركيس. هلا بدنا نعمل كوبي للفايل اللي جهزناه، نعمل فايل جديد قد ما فينا يكون بالبوزيتيف، سيف as dxf، نحط له اي اسم dxf سيف. ونسكر، مهم نسكر مشان نقدر يعمل import بالايتابز. نفتح الايتابز بنفس الموديل زي ما نشوف، نفس الماتيريالز، نفس السكشنز، نفس الموديل اللي اشتغلنا عليه بالفيديوهات السابقة. بنعمل فايل import dxf، وبنختار ملف اللي جهزناه، نعمل open، نختار اليونت مثل ما قلنا متر، نختار الستوري، بنتأكد بعدين نروح على الستوري اللي عملنا فيه import. راح اختار ستوري 1، نتأكد انه في add center lines وبنعمل اوكي. نشوف انه اذا بنروح على ستوري 1 اللي عملنا فيه import، بنشوف انه ال dxf فايل نعمل import على ستوري 1. وفينا نتأكد من القياسات مشان نتأكد انه دخلنا ال dxf فايل باليونت الصحيحة. فينا نعمل draw beam مثلا، نتأكد تقريبا هون راح يكون شي 22 متر، فمزبوط اليونت اللي دخلنا فيه. يعني بعد ما عملنا import للفايل dxf اللي جهزناه ورحنا على الستوري اللي اخترناه، تأكدنا من اليونتس اذا كان صحيحة، بنروح على display model البلان architectural layers، ونشوف اللايرز اللي جهزناهم بالdxf جاهزين، concrete walls، الكولومز والسلابز. بكل بساطة رايت كليك ونعمل اد وبنرجع بنعدل. رح نشوف هالعملية الرسم السكشنز بالفيديو القادم مع الريبليكيت وتجهيز السبورتس. بتمنى تكون وضحت صورة تجهيز ملف الدي اكس اف وطريقة الامبورت. هذا كل شي لهالفيديو.